السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنكملو درس الاشتقاق الجزء الثاني. وصلنا للفقرة الثالثة من الدرس، الدالة المشتقة. غنبداو أولا بتعريف ما معنى الدالة المشتقة. تناخد واحد الدالة f عددية معرفة على مجال مفتوح E. نقول أن الدالة f قابلة للاشتقاق على المجال E إذا كانت قابلة للاشتقاق في جميع نقط هذا المجال، أي أن قابلية الاشتقاق في مجال معين مرتبطة بقابلية الاشتقاق في نقط هذا المجال. يعني قابلية الاشتقاق في مجال يكفي تعرف كيفاش تدرس قابلية الاشتقاق في نقطة معينة، وبالتالي تقدر تدرس قابلية الاشتقاق في مجال ككل. والدالة المشتقة هي الدالة التي نرمز لها بإف بخيم، كنا سميناه إف بخيم ديال واحد العدد كيتسمى العدد المشتق. في هذه الحالة الدالة المشتقة هي الدالة التي تربط بين كل عنصر x من مجال بالعدد المشتق ديالو اللي تيكون في R. هذه هي الدالة المشتقة. نديرو مثال باش تفهموا أكثر. لنحدد الدالة المشتقة للدالة المعرفة على R بإف لx كتساوي 3x أس 2. أول شيء خصنا ندرسو قابلية الاشتقاق على R، عاد نحددو الدالة المشتقة. باش نحققو هاد الهدف خصنا ناخدو واحد العدد A عنصر من R. علاش خدينا A؟ حيت بغينا ندرسو قابلية الاشتقاق في R بأكملها، يعني غناخدو عنصر نسميوه A، بحال قلتي إلا بيناها تكون مهما يكون A من R، حيت درسناها بشكل عام ما درسناهاش بشكل خاص، أي خدينا رقم معين. غندرسو الليميت ديال إف لإكس ناقص إف لأ على إكس ناقص أ عندما يؤول إكس إلى أ. هذه هي الطريقة باش كندرسو قابلية الاشتقاق. كنحطوها ومن بعد كنديرو التعويض. 3 إكس أس 2 هي إف لإكس، 3 أ أس 2 هي إف لأ. من بعد هنايا غنديرو التعميل بالمتطابقة الهامة، غنحصلو على هاد التعبير. كيكون عندنا إكس ناقص أ مشترك كنختزلو به، سيبقى لينا 3 إكس زائد أ. ليميت ديالها عندما يؤول إكس إلى أ. هي دالة حدودية، يعني يكفي نعوضو إكس بالرقم بالعدد أ. غنحصلو على 3 أ زائد أ اللي هي 3 في 2 أ 6 أ، وبالتالي 6 أ عدد حقيقي، إذا 6 أ كذلك عدد حقيقي، وبالتالي فإن الدالة f قابلة للاشتقاق في كل من أ في كل عنصر أ من R. إذن فهي قابلة للاشتقاق في R بأكملها. ودالتها المشتقة هي الدالة التي تربط كل عنصر من R بالعدد المشتق ديالو اللي هو f بخيم دو x هو 6 أ، إلا درنا بدلالة x هو 6 x. إذن الدالة المشتقة لهاد الدالة هي 6 x. نمر لبعض الدول الاعتيادية. نحددو ليها الدالة المشتقة. عندنا هاد الجدول كيحتوي على الدول الاعتيادية المستعملة في هذا المستوى. لدينا الدالة الأولى هي إف لإكس كتساوي كعدد ثابت في R، بحال مثلا إف لإكس كتساوي 9، إف لإكس كتساوي 10 إلى غير ذلك من الأمثلة، أي أن إف لإكس ثابتة. دالتها المشتقة هي 0 وهي قابلة للاشتقاق في R. إذا وباش تبين هاد الدالة المشتقة يكفي تستعملوا الطريقة اللي درنا في المثال السابق، يعني تحسبوا العدد المشتق لكل A من R وغتلقاوه منعدم. إذا الدالة f قابلة للاشتقاق في R ودالتها المشتقة هي 0. نمرو للدالة الثانية f لx كتساوي x. هاد الدالة قابلة للاشتقاق على R ودالتها المشتقة هي 1. الدالة الثالثة هي ax زائد b، مع a و b عددان معلومان. إذا اشتقاق هاد الدالة هو a وهي قابلة للاشتقاق في R. x أس 2 الدالة قابلة للاشتقاق في R ودالتها المشتقة هي 2x. x أس 3
هي قابلة للاشتقاق على أ ودالتها المشتقة هي 3 إكس أس 2. إكس أس n قابلة للاشتقاق في أ ودالتها المشتقة هي إن إكس أس n ناقص 1. مع هاد n كينتمي إلى n نجمة، أي أنه عدد صحيح طبيعي غير منعدم. كتلاحظوا بالنسبة لهاد 3 الدوال فهي متشابهة، تكتب على شكل إكس أس n، والطريقة اللي كنعتمدو على هاد النوع ديال الدوال باش نحسبو ليها الدالة المشتقة، تناخدو هاد n وتنجيبو لهنا تيولي إن إكس، وهنايا تنقصو 1 إن إكس أس n ناقص 1. فحال كما كتشوفو بالنسبة لإكس أس 3 شنو درنا؟ خدينا 3 وحطيناها هنا، وهنايا في الأس نقصنا 1، أي أن 3 إكس أس 2. حتى هنا إكس أس 2 خدينا 2 وحطيناه هنا ها هو، وفي الأس درنا 2 ناقص 1 اللي هو 1، أي أن الدالة المشتقة هي 2 إكس. يعني الطريقة اللي تنعتمدو تناخدو الأس وتنديرو هنايا جداء الأس جداء إكس أس داك الأس اللي كان عندنا تنقصو منو 1. هذه هي الطريقة المعتمدة بالنسبة للدالة إكس أس n. بالنسبة للدالة 1 على إكس هي قابلة للاشتقاق على R نجمة، أي أنها ليست قابلة للاشتقاق في صفر. غتأكدو من هذه القضية باستعمال التعريف، ودالتها المشتقة هي ناقص 1 على إكس أس 2. هذا مجال الاشتقاق هو مجال تعريف ديال الدالة المشتقة، يعني هذا المجال بالنسبة لهاد الدالة هو مجال اشتقاقها، وبالنسبة لهاد الدالة هو مجال تعريفها. جذر إكس الاشتقاق ديالها هو 1 على 2 جذر إكس، وهي معرفة في R نجمة، إذن فهي غير قابلة للاشتقاق في صفر. وكذلك باستعمال التعريف غتأكدو بأنها قابلة للاشتقاق في جميع نقاط R من غير الصفر، فهي غير قابلة للاشتقاق في النقطة صفر. وغنديرو أمثلة لبعض الدوال اللي كنستعملو في هاد الدوال باش نديرو ليها الدالة المشتقة. نبداو مثال 1 لنحدد الدالة المشتقة للدالة المعرفة على R بما يلي: إف لإكس كتساوي إكس أس 8. غنشوفو إكس أس 8 تكتب على شكل إكس أس n. إكس أس n قلنا الاشتقاق ديالها هي قابلة للاشتقاق أولا في R، والاشتقاق ديالها هو تناخدو الأس ونحطوه هنايا ونديرو جداء في إكس أس هنا ناقص 1 وتنقصو 1. هنا شنو عندنا بلاص n 8، إذا شنو هو إف بخيم ديال إكس؟ إذا إف قابلة للاشتقاق في R ودالته المشتقة هي الدالة إف بخيم معرفة على R بما يلي. دابا غنحددو إف بخيم ديال إكس. إف بخيم ديال إكس تناخدو هاد 8 ونحطوها هنايا، يعني 8 جداء إكس أس 8 ناقص 1. أيوا 8 إكس أس 8 ناقص 1، تناخدو الأس ونحطوه ونقصو منو 1، 8 إكس أس 7. إذا الدالة المشتقة لهاد الدالة هي 8 إكس أس 7. ندوزو لمثال آخر، مثال الثاني. لنحدد الدالة المشتقة للدالة إف المعرفة على R بما يلي: 6 إكس ناقص 10. غنشوف هاد الدالة كيف تكتب على شكل أ إكس زائد ب. الدالة المشتقة لأ إكس زائد ب هي عامل ديال إكس. هذا الرقم حيت قلنا راه الاشتقاق ديال رقم ثابت هو صفر، إذا كيبقى لي الاشتقاق ديال أ إكس هو العدد أ. إذا هنايا الاشتقاق ديال هاد الدالة هو العامل ديال إكس هو 6. إذا إف قابلة للاشتقاق على R ودالة المشتقة هي إف لإكس إف بخيم لإكس كتساوي 6 إكس ناقص 10 بخيم اللي هو 6. نمرو للفقرة الرابعة اللي هي العمليات على الدوال القابلة للاشتقاق. تناخدو دالة F و G دالتين قابلتين للاشتقاق على مجال E، حيت ضروري نتأكدو بأنهما قابلتين للاشتقاق على داك المجال اللي كندرسو فيه، وكعدد حقيقي ثابت غنخدمو عليه. هاد الجدول كيلخص العمليات على هاد الدوال والاشتقاق ديالهم. ناخدو الحالة الأولى كF، يعني عدد في دالة. عندنا واحد الدالة كنعرفو نديرو لها الاشتقاق
عندنا الاشتقاق ديالها وضربناها في عدد ثابت. اشنو هو الاشتقاق ديال هاد الدالة؟ هو ك في اف بريم، يعني داك كنحتفظوا به وتنديروا الاشتقاق ديال اف. هذه هي الطريقة كيف ما درنا في المثال السابق. كانت عندنا 6 اكس، احتفظنا ب6 ودرنا الاشتقاق ديال اكس اللي هو 1. اذا هنايا يكفي نديرو الاشتقاق ديال الدالة وداك تنحتفظوا به الا كان عدد ثابت. ندوزو للمثال الثاني. الحالة الثانية اف زائد جي، يعني عندنا مجموع دالتين، عندنا دالة زائد دالة أخرى وهما قابلتان للاشتقاق في مجال اي، ولكن الطريقة باش نعرفو الاشتقاق ديالها بدون استعمال التعريف كنديرو الاشتقاق ديال الدالة الأولى والاشتقاق ديال الدالة الثانية ومن بعد كنديرو لهم الجمع، يعني بريم زائد جي بريم. يعني أنا ديجا عارفة الاشتقاق ديال اف والاشتقاق ديال جي، طلبوا مني ندير الاشتقاق ديال المجموع، كندير مجموع ديال الاشتقاق. وبالنسبة للجداء إياكم ديروا نفس الطريقة ديال الجمع، ما كنديروش جداء ديال دالتين الاشتقاق ديالو هو الجداء ديال الاشتقاق، لا. هذه هي الطريقة. كنديروا الاشتقاق ديال الدالة الأولى وتنضربوه في الدالة الثانية وكنضيفوا ليه الدالة الأولى في الاشتقاق ديال الثانية، يعني اف بريم جي زائد اف جي بريم. هذه هي الطريقة بالنسبة للجداء. بالنسبة للمقلوب، عندي واحد الدالة كنعرف الاشتقاق ديالها في اي وطلبوا مني ندير الاشتقاق ديال المقلوب، يعني 1 على اف، بحيث اف غير منعدمة في اي، حيث كاينة في المقام مخصهاش تكون منعدمة. طريقة كندير هي هادي ناقص اف بريم على اف أس 2، يعني كتكون عندي 1 على اف وانا عارفة اف بريم شنو هي، كنعرف نحسبها. باش ندير الاشتقاق ديال المقلوب كندير هاد الطريقة. في البسط كندير اشتقاق ديال المقام، وفي المقام كندير مربع ديال الدالة اللي عندي، يعني كنرفعها أس 2. ومن بعد غنديرو أمثلة باش تفهموا. إلا عندي خارج دالتين، يعني دالة على دالة أخرى قابلتين للاشتقاق على مجال إي، بحيث الشرط دائما إلا عندي مقام تنزيد داك الشرط خص جي تكون غير منعدمة في إي، حيث كاينة في المقام. الاشتقاق ديال هاد الدالة ما كنديرش اف بريم على جي بريم، لا. عندي قاعدة تندير اف بريم في جي ناقص اف جي بريم على جي أس 2، يعني الدالة اللي عندي في المقام كنديرها في المقام ولكن كنرفعها أس 2، وفي البسط كندير اف بريم في جي ناقص اف جي بريم. ندوز للدالة الأخرى اف أس 2، يعني عندي واحد الدالة كنعرف الاشتقاق ديالها وخصني ندير الاشتقاق ديال المربع ديالها. شنو هي الطريقة؟ تندير 2 في اف بريم، يعني راه اف معروفة و اف بريم معروفة وكنضربها في 2. دابا ندوز لاف ان بشكل عام. ان عدد صحيح طبيعي غير منعدم. اف أس ان يعني عندي اف كنعرف ندير لها الاشتقاق. الطريقة باش ندير اف أس ان الاشتقاق ديالها هو ان في اف أس ان ناقص 1 في اف بريم، يعني نفس الحالة ديال جوج نفس الطريقة. حتى هنا طبقنا نفس الطريقة 2 في اف بريم، هنا ان في اف ان ناقص 1 في اف بريم. طريقة باش تعقلوا على هاد القواعد هما التمارين، يعني تحطوا حداكم الجدول بقاو ديروا تمرين مورا تمرين غتحفظوا هاد الجدول عن ظهر قلب ان شاء الله. نديروا امثله على هاد النوع بعض العمليات هنايا. نبداو بالاولى. الى عندي واحد الداله عندي 4 اكس، اكس قلنا الاشتقاق ديالها هو 1، دائما اكس الاشتقاق ديالها هو 1. الى عندي عدد في اكس كيفاش كندير؟ تنخرج داك العدد، اللي عندي ها هو عدد ثابت فيه، وتندير الاشتقاق ديال اكس اللي كنعرفو اصلا وحيت هو من الدوال الاعتيادية خصو تحفظ اكس بريم هو 1. اذا 4 في 1 كيساوي 4، اذا اشتقاق هاد الدالة هو 4. ندوزو لمثال اخر. عندي دالة 2 اكس زائد الدالة اكس، بغيت ندير ليها بريم يعني الدالة المشتقة ديالها، وعندي مجموع دالتين. قلنا في المجموع راه ساهلة، كنديرو الاشتقاق ديال الدالة الأولى وكنضيفو ليها الاشتقاق ديال الدالة الثانية اللي هو على هاد الشكل. الاشتقاق ديال الدالة الأولى شنو هو الاشتقاق ديال 2 اكس، وعندنا 2 عدد ثابت كنخرجوه
تيبقى لينا هنايا إكس بخيم زائد إكس بخيم، يعني هنايا واحد وهنايا واحد، 2 في واحد زائد واحد اللي هو 3. هاد الدالة راه ممكن تحسب بطريقة أخرى، إلا جمعت 2 إكس زائد إكس تعطيني 3 إكس. 3 إكس بخيم هي تنخرج 3 وتندير إكس بخيم اللي هي واحد، إذا تعطينا 3 اللي هو الرقم اللي حصلنا عليه بهاد الطريقة. ندوزو المثال ديال الجداء. هنا درنا دالة في عدد ثابت، هنا درنا مجموع دالتين، هنا غنديرو جداء دالتين. عندنا الدالة الأولى هي إكس زائد واحد، الدالة الثانية هي إكس أس 3. كل هاد الدوال اللي كنديرو فيها دابا هي دوال قابلة للاشتقاق في أغ، حيت الدوال الحدودية بأكملها قابلة للاشتقاق في أغ في مجموعة تعريفية. في الجداء كنا تنديرو القاعدة شناهي؟ هي الدالة الأولى في اشتقاق الثانية زائد اشتقاق الأولى في الدالة الثانية. إذا الأولى هي إكس زائد واحد ندير ليها بخيم ونضربها في الدالة الثانية بدون ما ندير ليها اشتقاق، ونضيف ليها الدالة الأولى بدون اشتقاق في اشتقاق الدالة الثانية. فاش كندير تطبيق القاعدة عاد تنبدا نحسب هاد الدالة الاشتقاق ديالها شناهو. هادي عبارة عن مجموع إكس زائد واحد، يعني نقدر هاد بخيم كيتوزع إكس بخيم زائد واحد بخيم. إكس بخيم عرفناها هي واحد، وواحد بخيم حيت واحد عدد ثابت، إذا واحد بخيم هو صفر. واحد زائد صفر هو إكس بخيم زائد واحد بخيم في إكس أس 3 ضمن الطريقة بمراحل. هنا إكس زائد واحد كيبقى كما هو حيت ماشي بخيم. بخيم ديال إكس أس 3 يعني اشتقاق الدالة إكس أس 3 تناخدو 3 وتنضربوه في إكس أس 3 ناقص واحد، يعني 3 إكس أس 2. عاد كنبداو التبسيط. إكس بخيم أشنو هو واحد، واحد بخيم هو صفر، يعني واحد زائد صفر هو واحد. واحد في إكس أس 3 هو إكس أس 3 زائد هنايا شنو عندي 3 إكس أس 2 في إكس زائد واحد. إذا أنا شنو عندي هنايا ندير النشر 3 إكس أس 3 4 إكس أس 3 هنا 3 إكس أس 2 في واحد. إذا هادي راه الطريقة العادية ديال التبسيط. إذا الدالة المشتقة ديال هاد الدالة هي هادي 4 إكس أس 3 زائد 3 إكس أس 2. إذا درنا مثال على جداء، دابا نديرو المثال على الخارج، لا عفوا على مقلوب 1 على إكس أس 3. كيفاش كنديرو المقلوب؟ عندي الدالة 1 على اف هي إكس أس 3. مقلوب ديال الدالة إكس أس 3 كيفاش كنديرو لها؟ في المقام كنديرو الدالة أس 2 هي إكس أس 3 أس 2 وكنديرو واحد ناقص وكنديرو الدالة اللي عندنا بخيم يساوي ناقص. هنايا شنو عندي إكس أس إن، يعني تناخد هاد إن تنخرجو هنايا 3 إكس أس وفي الفوق في الأس كنقص واحد اللي هو بقى ليا 2، يعني 3 إكس أس 2. هنايا يكون عندي 3 إكس أس 6 3 في 2 الطريقة ديال حساب الأس يساوي ناقص. أنا كنختزل بإكس أس 2 تيبقى ليا 3 إكس أس 4 مجرد حساب. ندوزو للمثال الآخر ديال دالة أس إن، يعني هاد الدالة 4 إكس ناقص 3 أس 5. في هاد الحالة إن عندي هو 5. كيفاش كنديرو لها النوع ديال الدوال؟ إف أس إن المشتقة ديالها هي إن في إف أس إن ناقص واحد في إف بخيم، يعني شنو غنبدا بإن اللي هو 5 هو بديت به وتندير إف أس إن ناقص واحد. إن ناقص واحد في هاد الحالة هو 5 ناقص واحد هو 4، إذا إف أس 4 في إف بخيم يعني 4 إكس ناقص 3 بخيم. هادي هي القاعدة كنطبقها وتنبدا في التبسيط. هنايا عندي ها إكس زائد بي، يعني إلا بغيت ندير لها بخيم هو البخيم ديالها هو أ اللي هو في هاد الحالة 4. ها هو هادو تيبقاو كيما هما وتنبدا في التبسيط. 4 في 5 هي 20 في 4 إكس ناقص 3 أس 4. نتلاقاو في الفيديو الماجي إن شاء الله، غنديرو فيه شنو بقى لينا الاشتقاق وعلاقته مع الرتبات ديال الدالة والاشتقاق ومطارف دالة.